راح نحضر اليوم أطيب وشها سلطة ممكن تجربوها وتعملوها، كتير بسيطة وكتير سهلة وما بتاخد معنا وقت بالتحضير. ولحتى نعملها بدنا مقلايتنا أو طنجرتنا بدنا نحط زيت، وبعدين بدنا نجيب كيس معكرونة لسان العصفور أو فينا نستخدم أي معكرونة متوفرة، وبدنا نضل نقلبها ونحمصها لتصير معنا بهاللون. بعدين بدي ضيف فوقها مي مغلية وحط لها ملح وغطيها لحتى تستوي معي حبات المعكرونة. وبس استوت معي المعكرونة وتفلفلت بدي احطهم بزبدية واتركهم ليبردوا. بعد ما بردوا شوي بدي احط ذرة مسلوقة، مخلل خيار فرمته مكعبات صغيرة، فليفلة شويتها وبعدين فرمتها، بقدونس وبصل، وصدر دجاجة سلقته وفصصته بهالطريقة. وبدي اضيف زيت زيتون، عصير ليمون، ودبس رمان، وتوم مهروس، وإذا كانت بدها ملح بدي احط ملح، وبخلطهم كتير منيح. وهيك بنكون حضرنا أطيب وأشهى سلطة. وإذا هالوصفة عجبتكم لا تنسوا تدعموني بال like.